صح أنا جيت لهون من قبل بس ما كنت عم بصرف من مصاريي. بعدين هي أول مرة بيخطر على بالي أطلع بالأسعار. بس صدقيني أنا كتير مبسوط إني عازمك لهون بمصاريي من تعبي. من قبل ما كنت أعرف إنه هالقد صعب على الواحد يطالع مصاري من تعبه.